هلو بنات، صباح الخير، شلونكم؟ شو اخباركم؟ حبيت اليوم اسوي وياكم vlog جديد او فيديو جديد. انا سويت شاي وحضرته. طبعا قاعدة انا وميمي، قعدنا اليوم الساعة 10. انا دائما اسوي شاي على الكهربائي، افور المي ونوب اخلي الورق واخلي له هيل. انا غسلت المواعين، حضرتهن، كملت شاي. بس الجو برا حارة يموت، احنا هنا البصرة حارة عندنا حارة. كملت شاي، فرغته بالترمز، لان انا احب الشاي بالترمز حار، اخليه يمي. هاي راويتكم برا الجو شلون كان حار. هاي عندنا شرك، هاي صبت الميمي الا تريد شاي تشرب. مساهمكم العافية حباب. كملنا وهاي أذن الأذان وصليت لأن قعدت متأخرة. هنا سويت لهم اليوم تقريبا، اليوم سويت تمن باقلة. أنا الباقلة الخضراء أسوي تمن باقلة، مرات أفلسها ومرات لا. الناعم ما أفلسه أخليه، بس الخشن لا أفلسه. ناثرمت الشبنت، حالات الشبنت تازة، بس مرات ما تحصلينه، أنا أشتريه وأفرزه بالمجمدة. طبعا أنا أطبخ كله بدهن الجنة، ينطي طعم للأكل يخبل. ثرمت البصل وكملت وغسلت التمن هنا. طبعا أسوي الكشمش، ودائما أنا من أريد أخلي بصل ناشف، هذا البصل يعني المجفف أخليه وياه، يعني أرشه فوق البصل هيك رشه من أحمسه وأكمله، وأخلي الشبن وأضيف الباقي بعد ما كملتها تفليسها، وهاي أخليه هنا. أضيف البهارات. أنا بيها طبعا شنو من أريد أسوي، أخلي ماي من أريد أجيس الباقلة، أجيسها نص ستاو، أذب التمن فوقها، أطبق التمن عليها. طبعا التمن أنا أستخدم تمن بزمكي، مرات أبو العربي مرات محمود. هنا أنا سويت الشعرية بالطاوة بحجي، ما استوى كملته، وأخليه فوق التمن من يستوي، وأخلي الكشمش. كملنا، بس ما صورتكم فلوق الغداء. قمت نظفت الطباخ وكملت، غسلت المواعين. بس عندي طلبية اليوم توصل لي، مال تراكات ومكياجات وعصارات مال وجهي، يعني عندي بناتي مو حب شباب عندهم شوية حبوب، طلبت لهم بناتي 3، والصغيرة ميمو وعبوسي. هنا كملت غسل المواعين، خابرني أبو الطلبية قال وصلت الطلبية، جابت لي إياها فطومة الطلبية. وهنا فتحت هالطلبية، اسم البيج مال زهراء، بس على الواتساب. هاي اكو قناة اقدر اضيف القناة، بس لازم تضيفوها على الواتساب، القناة موجودة بس على الواتساب. ببياثين وهذا وكوين، هنا اقلام الحمر المفضلة عندي، انا ما احب الالوان بطوخ كلش، لا زينة ترابية. هنا سمبل، صابونة سمبل، هاي صابونة الكبريت طبعا للوجه للبنات. وهاي المسكرة اللي ما استغني عنها، كلش حلوة هاي المسكرة، بحيث من اخليها وراء دقايق تنشف، من اروح اغسل تغسلين هيك تشيلين اشيل ضد المي، والا انت بيدك تشيليها، تغسلين عادي بصابون، تغسلين وجهك بماي هاي عادي. وهذا ال tint الحلو عجبني لان طلبها، طلبت من عندها ستراكات للبنات المحرم. انتو شنو رايكم بنات؟ وهذا مزيل اللاصق مال الاظافر، تراكات كلش حلوه، اختاريت هذا الحرف اي. واذا عجبكم الفيديو وها وحبيتوا الفيديو مالتي، الاشتراك بقناتي وفعلون الجرس. وهاي هنا أنا سويت لهم العصريه عصير سهم، وسهمكم العافيه.